السلام عليكم يا جماعة، أنا بلشت تجيني تهديدات، وهالتهديدات كلها ما بتهمني، وأنا هلا بدي أحكي بالقلم نشرح. أنا ماني طالع أعمل ترند لكل حدا فايت يقول لي أنت عم تعمل ترند. أنا ماني عم بعمل ترند، ولا بيهمني الترند، ولا بيهمني شو ما صار معي. واللي بده يهددني بالقتل أنا ما راح أشتكي، أنا ببيتي، واللي بيعرف بيتي يتفضل يقتلني ببيتي. تفضلوا اقرأوا هاي الصورة، بس أنا شايل اسم للبنت يلي عم تحكيني انه مو حرام العالم يلي ماتت امبارح. مبدئيا انا ابن طوائف كلياتها، كانت سنية ومسيحية وعلوية ومرجدية وحتى الشيعية، مع احترامي لكل الطوائف. مو كل شخص يفوت يبعث لي تهديدات، مو كل شخص يفوت ينتقدني لانه عم بحكي كلمة حق ويقول لي انت عم تشد مع الطائفة السنية. اي نعم انا عم شد مع الطائفة السنية، انا بكامل قواي العقلية والجسدية انا عم شد مع الطائفة السنية، وبدي شد مع الطائفة المسيحية، مع كل الطوائف، حتى مع طائفتي بدي شد. بدكم تسمعوا الحق ولا ما بدكم تسمعوه؟ انتم حرين. 14 سنة عم تنهد جوامعهم، 14 سنة عم يطلعوا على المخيمات، 14 سنة عم يجوعوا، 14 سنة عنا الدفاع الوطني احتل بيوتهم، 14 سنة حيث السامعين، بعتذر على الكلمة، نص العالم اغتصبت ونهبت سرقت شلحت بيوتهم اخذتوها. ليش ما عم يعجبكم كلامي؟ ليش؟ ليش كل واحد بفوت بينتقدني؟ بدكم تقتلوني؟ تعالوا اقتلوني. يلي عم يتفصحن ويقول لي يا عم تشد معهم، روحوا عمروا اهل ادلب مع اهل ادلب، روحوا عمروا القصف اللي صار بالخالدية، روحوا عمروا القصف اللي صار ببابا عمر. حاج نكذب على بعض. كلمة الحق، نهار انسحبتوا من حمص على طرطوس واللاذقية كان فيهم يقتلوكم مباشرة، كان فيهم يطلعوا لكم من تلكلخ ومن الدوار، من طريق الشام، كان فيهم يبيدوكم كلياتكم. بدكم تقتلوني لانه انا عم دافع عن طائفتي، انه عم بطلع دافع عنهم على الحق، لانه ما سرقوا محلاتكم، لانه ما كسروا بيوتكم، لانه ما اجوا احتلوا بيوتنا. ليش؟ مين رجع بعد اسقاط النظام بيوم ولقى بيته مسروق غير يلي كان معفشه اول شيء؟ مين اجا وطلع من محله؟ مين اجا شاف محله مسروق غير يلي كان سارق لهم اول شيء؟ ليش؟ ليه الحقيقة بتجرح؟ ليش؟ بدي ضل احكي كلمة الحق لموت، بدي ضل احكي كلمة الحق لموت. تفهموا؟ 14 سنة عم نتخانق لطائفية، 14 سنة بدنا نضل عم نقتل بعض وندمر بعض، 14 سنة بدنا نحاسب بعض عن حياة 1500 1400 سنة من ايام سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ليش؟ يا جماعة بدكم تقتلوني لانه عم بحكي كلمة الحق؟ اهلا وسهلا بالموت، انا شاب ما بخاف الموت. يا جماعة انا من 25 يوم تكسر بيتي لانه حكيت كلمة حق. انا من 25 يوم انسرقت لانه حكيت كلمة حق. انا ما حدا معي غير الله، وانا ماني طالب دعم من حدا يحميني. انا بدي افوت وين ما كان وامشي وين ما كان، وماني خايف غير من الله بحميني. وانا مع الطائفة السنية قلبا وقالبا، وهذا الحكي معمم. بحكي لكم ليش. اولا انا ما برضى الظلم، القاتل يقتل لو بعد حين، هي قانون بالقرآن الكريم، القاتل يقتل لو بعد حين. قال الإمام علي عليه السلام: القضاة أربعة، قاضي من قضى بالحق وهو لا يعلم أنه حق فهو بالنار، وقاضي قضى بالباطل وهو لا يعلم أنه باطل فهو بالنار، وقاضي قضى بالحق ويعلم أنه حق فهو بالجنة. يلي عم يحكي باسم سيدنا علي يتبع شو قال سيدنا علي. ما رح أقول أكثر من هيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعتذر كثير، وراح حط المقطع نهار تكسر البيت عشان ما تفكروني عم بعمل دراما.